السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم ليلى تشاشانيل مع فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفة ديال الكنافة اللي تتجي غزالة بزاف ومحشية بواحد الكريمة اللي تتجي رائعة وسهلة التحضير وكتجي بنينة. ما تنسونيش بالبارطاج والاشتراك والتعليقات ديالكم. بسم الله على بركة الله. ندوز طريقة تحضير والمقادير. هنايا عندي 400 غرام ديال الكنافة. كنحاول كنحل هاد الكنافة مزيان على هاد الشكل هذا وكنعاود نقطعها بالمقص حتى كنفرتوها مزيان على هاد الشكل هذا. صافي هنا بعد ما حليت الكنافه مزيان وقطعتها بالمقص، هنا كنضيف لها 3 ديال المعالق ديال السكر كلاصي. صافي كنخلط داك السكر مزيان مع الكنافه حتى كتلبس لينا مزيان السكر كلاصي على هذا الشكل. هنا كناخذ واحد نص كاس ديال الزبده والزيت مخلطين، نضيفهم على هاد الكنافه على هذا الشكل وكنحاول كنبس هذاك الزيت والزبده مزيان للكنافه على هذه الطريقه. صافي كناخذ هنا واحد المول اللي كيدخل الفران على هذا الشكل وتنضيف نصف ديال هاد الكنافه هذه في هاد المول. كنحاول كنقادها مزيان في المول على هذا الشكل، كنسرحها مزيان في المول على الطريقه وكنحاول كنعمر هاد الفراغات ديال باش ما يبقاوش لنا فراغات في الداخل ديال المول على هذا الشكل. هنا كنحاول كناخذ واحد الكاس اولا شي اي حاجه كنضغطوا على هاد الكنافه مزيان حتى كتشد بعضياتها مزيان على هاد الشكل. هنايا غادي ندوز نحضر معكم الكريمه اللي غادي نضيف وسط من هاد الكنافه. هنايا عندي 3 ديال المعالق ديال النشا وعندي نص سطر ديال الحليب وعندي 3 المعالق ديال السكر كلاصي. هنايا عندي اولا سكر سنيده، هنا عندي سكر فاني اولا السكر المنسم بالزهر. صافي كنضيف الحليب والنشا والسكر وهذاك والشاشيه ديال السكر فاني. صافي كنخلط الخليط مزيان حتى كنضيفو على النار حتى كيعقد لينا. كندير واحد البواطه ديال الكريمه، اي كريمه جيب لي اي كريمه متوفره عندكم. انا ضفت هاد الكريمه هذه ديال الدهن اولا ديال الطبخ. صافي هنايا بعد الكريمه ديالي بعد ما وجدت كناخذ ديك الكنافه كنضيف عليها هاد الكريمه هذه على هاد الشكل، كنوزعها كنحاول كنسرح مزيان هاد الكريمه. وهنايا المكسرات غنضيف المكسرات وكيبقاو اختياريين في وسط من هاد الكريمه على هاد الشكل. صافي بعد ما كنضيف هاد المكسرات كنعاود نضيف الكنافه اللي بقات ليا، كنحاول كنوزع هاد الكنافه هذه على هاد الشكل. صافي بعد ما كنوزع لك الكنافه كنعاود نسقيها بالزبده، ديك الزبده والزيت اللي شاطت ليا كنعاود نسقيها مزيان فوق منها مزيان وكندخلها للفران كطيب على خاطرها على 180 درجه. انا كنحاول كنسقيها مزيان الكنافه بالزبده والزيت. هنا كندوز نحضر معكم كنافه واحده اخرى اللي معمره بمكسرات ديال اللوز اولا كاوكاو اللي متوفره عندكم. هنايا عندي مكسرات ديال الكاوكاو اللي حمرتهم كنضيف لهم واحد راس معلقه ديال القرفه وكنضيف الزبيب اللي قطعته طريفات الصغار. صافي وهنا كنضيف كنجمعو بالزبده الزبده اللي ذوبتها مزيان حتى ولات نشكل ديال النوازيط. صافي كنردها جانبا. هنايا كناخذ هذيك الزبده اللي بقات ليا هي وشويه ديال الزيت النباتيه. صافي كنعاود ندهن بهم كنعاود
نسقي بهم هاد الكنافه هادي على هاد الشكل. صافي هنا كناخذ اي مول متوفر عندنا صغيره ولا المهم الحجم اللي بغيتو، كنضيف هاد الكنافه هادي وكنعمر هاد الكنافه في وسط منها، كنعمر بهذاك المكسرات اللي عندنا على هاد الشكل. صافي كنعاود نضيف ثاني الكنافه. صافي هذا هو الشكل ديال العشيش ديالنا اللي ديال الكنافه، كيجيو رائعين بزاف. كنبقى مستمرين على هذا الشكل حتى كنكمل هاد الكنافه كامله. صافي كندوز كنحضر واحد القيطر اولا السيرو اللي غنسقي به بهذا كنسقي به الكنافه. هنايا عندي كاس ديال السكر سنيده، وعندي 2 كيسان ديال الماء، واحد طرف ديال واحد نص ديال الحامضه. صافي كنضيفو على النار حتى كيغلى لينا، حتى كنحسو بدا كيتقلى داك السيرو. صافي الكنافه بعد ما وجدت ليا خرجتها من الفران. دابا غادي ندوز نسقيها بهذاك السيرو بهذاك القيطر. صراحه كيجي العسل يكون خفيف احسن من القيطر. العسل كيخليها مقرمشه، القيطر شويه بحال اللي كيرطبها. انا كنفضل العسل على القيطر على السيرو. صافي هنا كنزينوها على هذا الشكل، على كنزينوها بالمكسرات اللي عندنا اللي متوفره عندنا. كيبقى دائما التزيين على حسب الذوق واختيار. كتجي غزاله بزاف بديك الكريمه اللي ضفنا وسط منها. هنا كنزينوها بالورد. المهم كيبقى التزيين ديما على حسب الذوق وعلى حسب اختيار كل واحد. هنايا العشيش ديال الكنافه بعد ما خرجتهم تما من الفران غادي نسقيهم بالعسل. كيجيو غزالين بزاف وكيجيو مقرمشين. صافي هنا بعد ما سقيتهم هنا كنضيف المكسرات اللي عندنا، يعني من اللي متوفر. انا عندي هنا كاجو، البندق، اللوز، بيستاج، يعني كنضيف اللي متوفر عندك كتضيفوه. صافي كنبقى مستمرين على هاد الطريقه حتى كنكملوا الكنافه ديالنا. كيجيو رائعين بزاف على هاد الطريقه. صافي هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديال الكنافه. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بالبارطاج ديالكم، الاشتراك واللي لايك عفاكم، والتعليقات ديالكم الزوينه اللي كتفرحني. والى اللقاء مع فيديو جديد ان شاء الله.